مصطفى، هاي البنية تريد نقص لها الفستان على مود يعجبها، لان هسه هو ما عاجبها. فهسه انا راح ابلش اقص لها اياه. فهسه انا راح اقص لها اياه هيجي منه. اوه، تقولي it's too ugly، مو حلو. هسه انت مرة ثانية انت جرب تقص لها. يلا، هسه قص انا. ايه، دورك انت، قص لها. هاي منين قصيت هي؟ هاي 98. هاي منين قصيت هي؟ من يوم رجعي. السلام عليكم ورحمة الله. يعني الرياجيل موبايل. كلهم، عوف الموبايل، الرياجيل كلهم من قصوا لها يقصوا لها شوي شوي لان يستحون، اصلا استحوا ويوصلون منطقة الركبة. انت اجتكم حتى مو جاك من الله التليفون دق. هاي منين قصيت هي؟ يابا، هي عاجبها البنية. هي عاجبها لو انت العاجبة؟ البنية عاجبها. هي العاجبة لو انت العاجبة؟ والله البنية. طفي الكاميرا.